بلا حق يسمع تحدي اللئيم. تفرق شملنا وعاداتنا مثل جثة الميت صارت رميم. صعب من دور حام وسام وكثير من وسمو ما يستحق وسام وكثير من وسمه وما يستحق وسام لو تجلبه ما حد الا جلبه او سام هذه معروفه ترى يا قديمي ما تشوف اش جانا من النفاق وزود شين النيه ربك اللي من الغرق نجانا كان رحنا من البلد موليه هذا اللي للبلا ودانا ما تصور آيات بطشه جهارا وفي المطلع آيته الكبرى بلادي بيوم النصر جئت مهنئا أبارك بالتحرير والتهنك البشرى فهاك القوافي وهي بسم الله الرحمن الرحيم. نبتدئ هذه الأمسية الشعرية وباسم رئيسة نادي الفتاة شيخة صبيحة العبدالله وعضوات النادي نرحب بوجودكم ونتمنى أن تقضوا معنا وقتا طيبا ومع مختارات شعرائنا اللي حقيقة حرصنا أول ما حرصنا على أن نقدم هذا التراث الذي ضاع منا الكثير بسبب ما حدث لنا من كارثة وأول ما حرص الغزو وأهله على محو شخصية الكويت تراثا وعطاء لذا رأينا أن نبدأ سلسلة من الأمسيات الشعرية ثقافية مع الشخصيات الكويتية علنا نستطيع أن نسجل ونوثق هذا التراث قبل أن يضيع منا نهائيا وأمد الله بعمر شعرائنا نبدأ أمسيتنا اليوم بالشاعر منصور الخرقاوي تفضل تفضل أبو بدر الشاعر أبو بدر شاعر مجيد شاعر رافض لكل زيف ساعيا للتعبير عما يجيش بخواطره للآخرين شاعر غنائي أثرى المكتبة الإذاعية بالعديد من الأغاني والقصائد الجميلة التي طربنا لها مع الشاعر الفنان منصور الخرقاوي شكرا أيها الحفل الكريم السلام عليكم ورحمة الله جميعا لا خيل عندك تهديها ولا مال فليسعد النطق إن لم تسعد الحال مرحبا أهل الكرام الفاضلات يا نجوم في سما نادي الفتاة جيت أغني وانشد أشعاري لكم أحمد الله لم ربي شملكم اطربوا واستبشروا ببلادكم يا شموس أمس عنا مغربات ابتسامات وضحكات وفرح الحقيقة بينكم قلبي انشرح يا حبايب يا سروري والفرح يا زهور في الجنايم باسمات مشكرا
عصاني الدمع وأنا في جهادة، وعبرات النواظر في زيادة، وقلبي يبترم مع كل جانب مثل طير يكفخ في هدادة. على اللي زارني يطلب وداعي لكنه عالم والوقت زاده، وعلم الغيب عند الله ربي له بأهل المودة ما أراده. وحال الحرب وأيام الفراق وحرب الوقت تزهجنا جيادة، يودعني بعرض السوق وأنا أقول بنظرتك أعطني إفادة. تزيح البرقع الحلوة الجميل وشرر خدينها قام يتحادى، وتوميلي بأطراف العبات كريح هز جنحان الجرادة. وعيني تنظر الوجه المليح، أخذني ثوبها عطرة وزبادة، وتماريني بثنتين معاها قصدها تختبر قلبي ودادة. هواها في ضميري كالنسيم بليل الصيف ينعشني برادة، وتقول إن غبت يا منصور أصبر إسواتي كل من فارق بلاده، وإذا لي قسمة في ذا الحياة أرى المحبوب لو طول بعادة. ولمن قبت اذكرني بخير وفي نسياننا خوفي التمادة، وأقول عليت يا قصن ضليل سلمت وبات خصمك في حدادة. وأنا لو عشت ببلادي وحيد هلالي وانت روحي والسعادة، أناجي صورتك نشوان كني كصرخ مار لين السكر زادة، وأراك بصد دار يا بعيد كبدر في سماها ما ينادى. تحياتي وترحيبي خصك عصاني الدم وأنا في جهادة. وشكرا. هذه اجتماعية قلتها في 11/5/89 على تركيبة اللي تغيرت، تركيبة الوضع عندنا اللي تغير، المجتمع الأولي غير المجتمع اللي اليوم احنا فيه. كلكم فيكم بركة. لح الله وقت يظيم الكريم بلا حق يسمع تحدي اللئيم، تفرق شملنا وعاداتنا مثل جثة الميت صارت رميم. من أول فريج يحاذي الفريج حبايب قرايب وقلب سليم، الأسكان تامر وحنا نطيع ومن يحتاج ومن كان محتاج يصبر مديم. عرفنا المناطق وشفنا أمور يثقف على حساب كل قشيم، تعرف الربع لين هل رمضان نواف البراير حريم الحريم. ولو كان جاره حقير فقير وناهيك لي صار طفله يتيم، شباب يعز الكرة والفجور وكل واحد للمراجل خصيم. يغنون كل يوم باسم الطفل وطفل الميوعة تربى ذميم، عيونه تربت على الخادمة وأمه تشاغل وأبوه العليم. دخلنا التطور بلبس البنات تجوب الشوارع تقوص وتعيم، ورياح الأجانب تفشت بنا وحنا قبل مثل در النظيم. وبعض الرجال الكرام الفحول على ما يسرك بحور وديم، تمسك بعادات ذيك الجدود عساهم بضف الولي في النعيم. بنوها وشادوا وكانوا رجال بغوصوا سفر في عذاب وجحيم، وصانوا حماها بحد السيوف مبارك مطوع بهم كل خصيم. وجابر وسالم عماد البلاد وعلي الخليفة سجن الظليم، يعل القوانين تنصف ضعيف وروتين يحرق سوات اللحيم. إليه صار خصمك وزير ووكيل إحليجك من أفضل تخيطه بسيم،
طرالي زمان مضى وانقضى، لح الله وقت يطيب الكريم. وشكرا. جودي لا تهجريني ولو بالطيف زوريني، صبرت وشابت عيوني أشوف الهم يطويني. طربتي طربتي من شقى روحي، خضبتي من دم جروحي، تأني واسمعي نوحي أنا مريض تبكيني. مني بالوصل ليلة، كيف الهجران يا ليلى، فؤادي بالحشالي لا حني لا تعذبيني. تعالي خفف هجاني وشوفي منك اشجاني، انا مظلوم اشجاني على حب تجازيني. صدى مغناك في راسي كانها مبسمت كاسي، لولا قلبك الغاسي طربت ولا بكت عيني. احل العشق لي وزري اباح لونك الخمري، لا اخضر ولا شذري حياه الله وفي ديني. شغلت البال يا فاتن انا مذنب علي فاتن، دي ايام الذي فاتن دخيلك لا تخليني. سمعت البلبل الشادي ترنم والقمر بادي، سكون الليل والوادي وساق الراح يسقيني. اتذكرني حمامتها علامتها رشاغتها، ولس قلبي مهارتها تعدى حكمها فيني. حمام يلي على روس المباني ذكرت لك مغرم من عينه شجية، ذكرتني جادر نحبه سباني، مدعوج العيان مردوع الشفية. لا نب منا ولا خط اللفاني، وين تصبر وهو يطري علي. يعطيك العافية. شكرا شكرا للشاعر منصور الخرقاوي. أما الآن أعزائي الحضور، فنبدأ بلون آخر من الشعر الشعبي، وهو لون الزهيري مع الفنان الشاعر عبد الرحمن الضويحي. بسم الله الرحمن الرحيم. أقول يوم الخميس برية راحوا ضحايانا، ننطر ضحى العيد نب ننحر ضحايانا. يا أبو مبارك خبر هزنا بضحى يانا، يا رب يا رب إنك ترد كايد لكيد انحره. يا أبو الشهامة إذا تعرف مكانه انحره واهجم على المفتري. يا أبو الوفاء وانحره، ظلم ضحاهم ونور لي ضحايانا. يا زين حب صدق، يا زين حب صدق لله وأمير ووطن. حب الوطن حق لو خفه بصدرك، وطن حبه بالقلوب ما يوازيه منن. وطن هو هوانا وهو حبنا وهو دمنا، نلهج بذكره ونثني دوم ما دمنا. حنا بسفينة بحرت يا ويل من دمنا، ما يهمنا غزو حاقد لو تعلى وطن. الحر معروف، الحر معروف إلى منه شهر أو كار، والبوم ما جد سمعنا يعتلي أو كار. دنيا عجيبة دنيا عجيبة، ولا أحد له شغل أو كار. البوم عاث وفسد بالبيت ويا الدار، وأهل النفاق تهتف تركض ورا اللي دار. الزمن غدار إلى من نطق على دار، تشوف نسل الردي خان وعمل أو كار. كسب المراجل صعب، كسب المراجل صعب من دور حام وسام، وكثير من وسمو ما يستحق وسام، وكثير من وسمو ما يستحق وسام، لو تجلبه ما حد الا جلبه او سام. هذه معروفة ترى من دور سام وحام، عمر الصقر ما فرس الا شهر او حام، وعمر الظنى من ولد الا سبقه او حام. حسبة معروفة مثل وسمن وراها وسام.
دهرك ولوزان، دهرك ولوزان أبد لا تامن قلوبه، لازان يعطيك كل تشلاه وقلوبه، ولا من نكف تنعمي ما يسفر قلوبه، ولا من نكف تنعمي ما يسفر قلوبه، تمشي تتحسس على الحيطان مالك عصا، ويوم من طلبت العصا أقرب قريبك عصا، ما حد يجديك ولو بيتك بحذت عصا. هذا الدهر شفت عدله وشفت مقلوبه. له معدن كالذهب زلات ما ظله، له معدن كالذهب زلات ما ظله، يا زين مستقبله ويا زين ما ظله، واضح وضوح العلم لو تهت ما ظله، كريم نفس وفحل وقت الفعل ماضي، يقبل مهانة جزوع بحاضر وماضي، فعل الرجال فعله وبخطته ماضي، أبصم بعشري وفوق العشر ما ظله. قلبي دعيته من الفرقة شمه من خل، قلبي دعيته من الفرقة شمه من خل، والشب ذابت تقول مطلعة من خل، والشب ذابت تقول مطلعة من خل، ماكو خليل مرض إلا جفه من خل. عذبتني يا مليح الزول والوقفة، عذبتني يا مليح الزول والوقفة، يا زين زولك إذا هو أقبل أو أقفى، خبري بك العام أذكر ليلة الوقفة، واليوم دارت سنة وعقلي غدا من خل. من عاب عابوه، من عاب عابوه، في نسبه وفي حسبه، العيب في داخلك يا شين بس حسبه، عيبك عدد شعر راسك عدده حسبه، منت من اللي غدا للمرجلة كساب، منت من اللي غدا للمرجلة كساب، أصلك ردين ولا انت بالكرم كساب، ومن يسمع السب ويرضى هو ترى كساب، قالوا بالأمثالك الحسبة ولا حسبة. احصان سلمة وطى وسط الحناية وصال، فتفت شلامين صدري واستوت وصال، السقم مني بدأ واللاحقات وصال، ظليت لالي مياديف ولا غارب، تايه أدور دليلي شارق غارب، يا راكب الظهر لا تدني على الغارب، سقم الدهر هدني سمر بجوفي صال. أول مرة يحب، أول مرة يحب جاسة جسة ومرمرة، خامة جديدة ولا عمره أبد مر مره، ريجة بالأول حلو والحب رد مر مره، مالو منه جهل بالحب أدواره، أدواره كثار ولا قط حسب أدواره، ما يعرف الحب بس تاته وأدواره، ما جلب الزين وبعينه كل مرة مر مره. الناس في راحة وانا بشقة وامرار، الناس في راحة وانا بشقة وامرار، والماي يصبح بريجي به مرار، امرار ما طيج نزاد به عقب الحالات، امرار يا متلف الروح يلي ما بحالي شعر، شمتان في بلوتي من يوم غنى والشعر، الراس صاب صداع وما بقابه شعر، يا اهل الوفا بس قولوا لي مر امرار. تجني على من يحبك، تجني على من يحبك وش يفيد جناك، تجني ثمارك عذاب الناس هذا جناك، تجني ثمارك عذاب الناس هذا جناك، قاسي بجمالك وحسد نروضك، وجناك وجنات مرت علي ما مثل وجنك وجن، شفت وتخيلت ورمقت اللي راحا وجن، يوم وصفتك لناسك طر جيبه وجن، بك سحر هاروت ويوسف وجنته وجناك. يا من على زود حسنك صافين منهلك، يا من على زود حسنك صافين منهلك، يا ليت أحظى بجواب أو رضى،
من هلك زودتها ما اقدر اصبر شوفني من هلك زودتها ما اقدر اصبر شوفني من هلك انت اللي ذي منيتي وانعاش لي بس مر بالريج بحلاك وبريجك انا بس مر نذرا علي انعنيت وزرتني بس مر وانسى جميع الخلق من عاش او من هلك يا من على زود حسنك صافي من هلك يا ليت احظى بجواب او رضا من هلك زودتها ما اقدر اصبر شوفني من هلك انت اللي ذي منيتي وانعاش لي بس مر بالريج محلاك وبريجك انا بس مر نذرا علي انعنيت وزرتني بس مر وانسى جميع الخلق من عاش او من هلك يا من مخضب كفوفه بوسم من وسمه يا من مخضب كفوفه بوسم من وسمه طول وعرض وستر فوق الشبه واسمه ما عرفت انا اسمه اظني هند او وسمه يا من خدمتيه زيدي خدمته باريه ربي حرسه بري حافظه باريه حالي دعت كالقلم بيد الطفل باريه الله يستره يا ليت عارف هلا واسمه انصاف الحلول مو كل حال فيها انصاف أنصاف الحلول مو كل حال فيها أنصاف والأثلاث يا ذا الربع ما تنقلب أنصاف وما يطير طير النتف ما يطير إلا صاف وما يطير طير النتف ما يطير إلا أنصاف هيهات ما يجتمع حاضر مع ماضي مش عاب في محزمك مو خنجر ماضي وسمير ما يلتفت لا صوته ماضي ورقية ما تلتفت لا صوته أنصاف قالت أحب قالت أحب قلت من قالت بلا وجدان الوجد عندي واسمه بالغلط وجدان إن كان له وجد أنا عندي إله وجدان إشفاي بيده مثل خيط إذا سله سيف الغدر والهجر بقفاي هم سله واخر طلعنا من الحصر بلا سله ضاعت توجد غدا ما لبقى وجدان الغوص غوص الندم الغوص غوص الندم لا فرض لا سنه منه الذي أبدعه ومنه الذي سنه نوب مسمر ونوب شاير سنه يا من ركبتوه ساعتكم توازي سنة ضحيت بارواحكم من مات أو من سنة في بحر نظلم ولا بهوى مضن من سنة وفوق الذي قلت كل من ضحك سنه ولد البحر كالذهب ولد البحر كالذهب صقلم حشا ما يحلق ولد البحر كالذهب صقلم حشا ما يحلق من حيث شربه من حيث شربه غدير من بطون يحلق من شربه من اللي حلق دائم تشوفه يحلق من ما يلي حال عمره ما شكى اي حال يشرب من يحال ويسمر هم بعد بي حال كله مرايل ولا عمره شكى بي حال مليان كله حلق وتفداه يا ابو حلق ادعج غلج غض بض مقرمزات شفاه ادعج غنج غض بض مقرمزات شفاه زار المريض ويضم بزيارته اشفاه ما يدري انه محب وفي شفاه اشفاه ما يدري انه محب وفي شفاه اشفاه يا زاير اعرف ترى كل مرضى بسباب هجر وجفا منك مع حاجب مو بسباب واصبح سجين وغدا كلم الربط بسباب ولت حياته وراحت فرحته واشفاه اسهام للحاض شكا بالحنايا اسهام اسهام للحاض شكاً بالحنايا سهام والقلب فر بجناح ما رجع بس هام مكن صوابه وساهم في صواب سهام ظليت مثل الذي قال وشرب كيفه ظليت مثل الذي قال وشرب كيف أضحك وغني كأني حاضر كيف لعب الدواويم لا عبي على كيف ولا منه وكت لثي ساهم بعين سهام من سجكم عننا يا هيه ولهاكم من سجكم عننا يا هيه
والهاكم شمت فينا العدو والضد، والهاكم بحق صورة وهب والحمد، والهاكم بحق عيسى إذا ما جيتنا نجيلكم، وبحق قرآننا وبحق انجيلكم، وإن جيتنا نجيلكم وجيلية من جيلكم ما يفيدكم لعبكم يا هيه والهاكم. أنتم ترهمون لي وأنا لكم مرهم، أنتم ترهمون لي وأنا لكم مرهم، أرهم معلي لجرحي بلسم ومرهم، وارهم مع اللي تشره ليش ما مرهم، وارهم مع من فقدنا ساعة مرنا، وارهم مع من فقدنا ساعة مرنا، وارهم مع وارهم مع اللي يشارك حلونا ومرنا، وارهم مع الابتسامة وكلمته مرنا، ولا مني مريت يعاتبني بعد مر هم. هجرك سطابي، هجرك سطابي وجسمي من الصدود النحل، معذور من حيث ريجك بهلعاب النحل، معذور من حيث ريجك بهلعاب النحل، لا تظن صدك سهل وتقول هذا النحل، صديت عني ولا انت في وعي ودراك، ما قلت ودرك عشان تقول لي ودراك، لا تسأل النفس من هو علمك ودراك، يا لاعط الشهد لا تكفر تقول النحل إنه حل. يحتاس بالي وفكري لا من اسمك ورد، وهيم هومات وبابك رايح له ورد، مثل الذي يلعب اللعبات صد ورد، عقب الوفا والوصل حطيت لي حاجب، عافت عيوني الكرى ومن الأكل حاجب، يا ناس ما صار عين انت تعتلي حاجب، فين كنت نامر فالحمض الأصول ورد. يا شوق أرسل سلامي لك كنغم الصبا، أحلى من الشهد وأنغى من نسيم الصبا، به ذكرياتي معك أيام عصر الصبا، لا منطرت لي يا شوقي أنخنق عبره، ما كنها سنين كنها يا ترف عبره، قصة قصيرة وسجلها الزمن عبره، ولو ترجع اليوم كل قال هذا صبا. يا جاحد الود يلي مال ودك صفة، ارحم لي صب صفك بالله يوم انصفة، لو تطلب القلب قلبي جاسمه وانصفة، ان كان زليت ماني يا ترف قاصد، ان كان زليت ماني يا ترف قاصد، الليل كلها ابات مغني قاصد، انا نخيتك وجيتك عاني قاصد، وان كان قلبك صفة لا ينقلب انصفة. انظر نجوم السماء ابحث عن الالهام، انظر نجوم السماء ابحث عن الالهام، ماني مدور وباحث على الحمام الهام، بكتب رساله حوت كل الكلام، الهام بدزها للذي طاوي سجلي طي، طيات قلبي تبتت ما بقله طي، يا باخلم بالوفا لو كنت حاتم طي، نمشي على رموشنا ونضعك فوق الهام. زرناك زرناك ويوم للزيارة عيد، وش ذا القطاعة شردد يا زمن شعيد، إن قلت متكبر إن أقول ما هو بعيد، وإن قلت شايم بعد يا حول يا قوة، ما أقدر أنا أقول يا بالطيب يا قوة، يكفيني منك سلام وقولتك قوة، وما كل يوم أنت راه للصبايا عيد. عشرين عام أقيد بالليالي وعد، يا عونت الله ترى وعد الحراير وعد، يا ما شربنا زلال من شفاكم وعد، عشرين عام تحرى قبلتك لي تهل، مثل الذي ضامي ينطر مزون تهل، أنظر نجوم السماء ودموع عيني تهل، وأقول يا يوم جيبه لي سريعا وعد، سهمك بقلبي نشب من صد أو من رد، سهمك بقلبي نشب من صد أو من رد، فطر مرارات يوفي وللشبد مرد، كل الرثى لحالتي من راح أو من رد، ليش الجسى ليش هل ترضى علي الشمت، أنياب هجرك بجوفي شوفهن والشمت، يحاسبك ربنا وأقول عنك شمت، مثل الحليب انطلع من الثدي مرد. أهل الوفاء وين غابوا واختفى ظلهم،
تميت أدور نزلهم بس ذكر ظلهم بالأمس ما شد عناهم واحد ظلهم من البعد دوم بس تسمع فناجيلهم من البعد دوم بس تسمع فناجيلهم أهل الشهامات راحوا وانفنى جيلهم يا مالك الموت اطلبني فناجيلهم يطيب لي قربهم واسعد بما ظلهم. مضمون عندي حياتك، مضمون عندي حياتك يا ترف خاطر، ونحس أحد من هلي قول لها أنا خاطر هيمان والهان ربي من كسر خاطر بالليل هايم على وجهي وساقي أجر 20 ونة وونة كل يوم أجر راجب بي الله مرة كاسب لك أجر لي وين هالصدمة اللي عندكم خاطر. خنت العهد بالغدر ويا العذر واللف أتعبت قلبي وجسمي بالركض واللف نجومنا يا الولف ما ظنتي واللف طويت أنا رشاي منك ما أبي عده واسفة على وقت ضاع وبيننا عده وقت مضى وانقضى لا تقول لي عده مضى بآهات وكاقد والتتن واللف. عاش ونشأ بين خياته ويا برجولة عاش ونشأ بين خياته ويا برجولة حنا ويديهم وهيدينا مع رجولة طلبوا لها العافية يا ناس ورجولة يترك لعب هالبنات حلك وذا حلي يا ساعة دقي تعالي اركضي حلي هذه مواريد شوفي فتشتي حلي هذا الولد بالحرف فهموه ورجولة هذه الله يسلم عماركم على صديقكم كل الجميع حمد الورقة صديق عزيز حق توفى وقلت فيها الزهيرية أقول ما ناح طير وصاحت بالفلا ورقة إلا وقلبي تنهنه ذاكر الورقة ما ناح طير وصاحت بالفلا ورقة إلا وقلبي تنهنه ذاكر الورقة لو بالسماء يا حمد تنطال نط ورقة عمرك هو عمرنا وحنا عمرنا لك أصحابك كثار لا زيدة وعمرنا لك وكل دار تبلى وحتى لو عمرنا لك وغصن الخضر لا يبس لازم يحط ورقة حبي لكم صافي ما به حشا أو شاب خلص شبابي بكدر والراس مني شاب قلب العنى كم تحسر والغضى به شاب حبي لكم له دلائل بس اسمع وحن الظهر قوس وانا ألعي وهلوس وحن وبجاه منهم فرد يشفع لقوم وحن كل شايب انت تتمنى يوم يرجع شاب وسلامتكم يا جماعة. الله يعطيك العافية أبو ضاحي شكرا والحمد لله على سلامتك انك رجعت بيننا بعطائك. أعزائي الحضور ونواصل معكم هذه الأمسية الشعرية ومع الشعر الشعبي. الآن الفنان الشاعر عبد العزيز البصري وأشعاره الغنائية، فأهلا وسهلا فيك أبو سعود. أيها الأخوة والأخوات مساكم الله بالخير، والله يبارك لكم في هذا الاجتماع ويهنيكم ويفرحكم من عقب الكدر. طبعا احنا في هذه الأزمة حصل ما حصل اللي كدر الصامدين والموجودين في البلاد على كل الطبعة. هذه كرفية ليل ما حد يدي عن أحد، خرمسية ما احنا طبعنا ولا حد، كل واحد ما يعرف عن صاحبه. فعلى كل تأثرنا وقلنا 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 والبحر غزير، لا شاعر يقدر يوصف الموضوع ولا بعض الأدباء أو كل الأدباء يقدرون يصفون اللي صار علينا شنو هي طريقته. وطبعا حنا كل واحد يعبر اليوم هذا عن ضميره عن مسار له، ومن بعد إن شاء الله نرضيكم في الغزل. يا نديمي ما تشوف إيش جانا، يا نديمي ما تشوف إيش جانا من النفاق وزود شين النية، يا رب كل من الغرق نجانا شرحنا من البلد وليه.
يا نديمي ما تشوف إش جانا من النفاق وزود شين النية ربك اللي من الغرقنا جانا كان رحنا من البلد مولية هذا اللي للبلا ودانا ما تصور غشه اشتالية هذا اللي للبلا ودانا ما تصور غشه اشتالية يوم الأسود بين بعنوانه جابه اللي ناوين بالسية يوم الأسود بين بعنوانه جابه اللي ناوين بالسية جاك أبو عداي ويا عوانه هالنشامة اللي صباحه وحرمية جاك أبو عداي ويا عوانه هالنشامة اللي صباحه حرمية باقى والديرة الضحى الخوانة ليمان ولا بهم غريب بقى والديرة الضحى الخوانة لايمان ولا بهم غارية بالبلد كل من فقد دكانة سلبونا الزمرة المسمية بالبلد كل من فقد دكانة سلبونا الزمرة المسمية وسلامتكم هذه مقطوفة من بعض الغصايد اللي حقنا قلناها والغصايد كثيرة قلت ثور يا شعب العراق لا يسودك بالنفاق ثور يا شعب العراق لا يسودك بالنفاق يا شعب لي وين صابر نصك ببص المغابر شفت فعله وانت خابر منا لا تحمل طرق هذه قصيدة ثانية فالقصايد طويلة الآن عاد بنونسكم شوية عقب الغلق وعقب الصمود وهذا يقول بالأربعينات أو بالخمسينات ماني مكبر نفسي بس بقول لكم في القصيدة القديمة بالأربعينات أقربها يعني طويلة سلمولي سلموا لي على اللي يحبهم بالضمير من سببهم سهرة الليل وعزته سلموا لي على اللي يحبهم بالضمير من سببهم سهرة الليل وعزته خصلي في سلامي ونهدن صغير ناعم العود محبوبي حلي المهام ما جدي له بقلبي هو عديل النظير مشكل الروح في حبه وعبيقه ما جدي له بقلبي هو عديل النظير مشكل الروح في حبه وعقلي خذاه ليت من له جناح لم خله يطير ساري لن بليل ثم يصبح معه ليت من له جناح يم خله يطير ساري له بليل ثم يصبح معه حيث وجدي عليهم مجصب ينظرير لا فقد شوف عينه وش بغى بالحياة حيث وجدي عليهم مجصب ينظرير لا فقد شوف عينه وش بغى في الحياة ميرنا طالب اللي كم جبر من كسير خالق الخلق معبودي فريد بسماه جامع الشمل يجمعنا ولا هو غرير من رجال والتجابه ما يخيب الرجال أنا أحب أنوه للسادة الحضور أن الأستاذ عبد العزيز البصري وسعود المعتوق عزيز عبد الله المعتوق انت روح البصمه ما يقرا ولا يكتب يعني الجميل انه هو موهبه فطريه الشعر يعني ياتي على ذهنه بدون كتابه وبدون قراءه لا يقرا ولا يكتب يعني. تفضل في واحد من اول محبوب مرتاح تالي من حب حب اللي كان يحبه يسوي لي مشكلة عاد يقول له من أول المحبوب واليوم حبيت وياشين حبي عقب ما أنا بمحبوب من أول المحبوب واليوم حبيت وياشين حبي عقب ما أنا بمحبوب من أول اللي طلبتي كلني سيت واليوم عاكسني الهوى ضد مقلوب من أول اللي طلبتي سيت ترى تاجر بالهند من أول اللي طلبتي كلني سيت واليوم عاكسني الهوى ضد مقلوب لا قلت قرب قال عنك تنحيت خليك بصوبني يا حبيبي وانا بصوب نقصنا سعود وان الذي له فن ومتى قلته الفن هذا قلته في فيلته في الاربعينات وطلع تقريبا من الستينات وهذا وانتشر وسجلوا وهذا يعني ايش معنى في فيلته يعني نعرف انت كنت والله فيلته كنا نروح في رحله نعم مع المرحوم ونقعد 20 يوم وواحد طبعا فليسة ذاك الساعة ما فيها رعي والإنسانية بالرعي مرحوم عبد الله السالم أقول عدوان الذي له 3 سنين ما شاف راحة ولا ساعة
وان الذي له 3 سنين ما شاف راحه ولا ساعه لوين نكبات الدهر لوين ومن حسره الروح ملتاع لا بي زماني ولا بي الزين كلهم على الروح فزعه لا بي زماني ولا بي الزين كلهم على الروح فزاعه راحت دليلي تجيني منين قل العقل والفكر ضاع راحت دليلي تجيني منين قل العقل والفكر ضاع بلاي من صافي الخدين وجدي على نومة ذراع بلاي من صافي الخدين وجدي على نومة ذراعه عذب الشفاية كحيل العين اعطف يا ابو خدود لماعة بدر الدجا زامي النهدين اطلب وانا اليوم بالطاعة سلامة أنا ملام لو ونيت ونا الواحد لا ون ما يلام أنا ملام لو ونيت ونا وتراني من ونيني مخترانة ولو لضلاع قلبي يمسكنا خطير يطير قلبي من مكانه ولو لضلاع قلبي يمسكنا خطير يطير قلبي من مكانه سبايب علتي من غاب عنا ولا أدري بالسبب شنه نسانا عديل الروح مالي صبر عنا أبد مسلاه لو قلبه سلانة سلب عقلي بجماله وصغر سنه واخذ روحي مع قلبي رهانه يا ليت الشوق عطفي حصل منه ساعه بكل سنه يقعد معانا يا ليت الشوق عطفي حصل منه ساعه بكل سنه يقعد معانا انام الليل وروحي مطمئنه وريح القلب من عقب الاهانه سلام هذه طبعا انا ودي سامعينها ومسموعة ومعروفة لها سنين أنا ودي وكل واحد وده أنا ودي ولكن ما حصل لي أشوف اللي يبيه القلب ساعة أنا ودي ولكن ما حصل لي أشوف اللي يبيه القلب ساعة أنا لا جيل منه قلت خلي ما في حياة أنا لا جيل منه قلت خلي سبب ما شفت من قربه جزاعة أنا لا جيل منه قلت خلي سبب ما شفت من قربه جزاعة أنا لا شفت زولة قمت أحلي سوات اللي ربح له في بضاعة طبعا أنا لا شفت زولة قمت أحلي سوات اللي ربح له في بضاعة أنا عيدي إذا شرف محلي يزيح الهم شوفة واجتماعة عسى لا عاد قربك يا حولي حرمت العين من شوف الجماعة عسى لا عاد قربك يا حولي حرمت العين من شوف الجماعة يلوموني وأنا ما شفت من لي يلوموني وأنا ما شفت من لي بدل من يعجب وتعجب أطباع سلام الفزع زين والنخوة زينة والواحد الأنظام خصاحبه أنا أقول حق ندماي وربعي اللي هم بعضهم موجود هني يا أهل الحي من فيكم يودي الوصية فقير مسكين يا أهل الحي من فيكم يودي الوصية ساعدوني عسى الله ينصر اللي سعالي ساعدوني عسى الله ينصر اللي سعالي كثروا يا من سلامي يا أهلي والتحية واخبروني عساهم ما نووا في زوالي كثروا من سلامي يا أهلي والتحية واخبروني عساهم ما نووا في زوالي علموهم تركت للمولع خطية علموهم تركت للمولع خطية كان ما يرحموني وعزت علي حيث سيد العذارة ما لقينا حلية محتار شلون وصفه يا بعد كل غالي من جزيل العطايا الحسن جاله هدية كم عين على شارة سهيل الليالي من جزيل العطايا مو مني الحسن جاله هدية كم عين على شانه سهيل الليالي معذب الناس وانا مشرف على المنية قال وعزتي له كل من شاف علي سلامتك يا ابو فهد الشوق مشكله لغده خاص عاد ولا صار بعد هو ما يلك جدا يا ابو فهد مني غدا الشوق ويلاه والشوق لي منه غدا من يجيبه يا ابو فهد مني غدا الشوق ويلاه والشوق لي منه غدا من يجيبه صد الخليل وشايد اليوم ملقاو يا فرقه الخلان يا هي صعيبه يقول ونيت قلت له يقول ونيت قلت له وني على زين الامثالي كل خل الي من ذكر خله ينهت على صاحب الغالي من حيث بالقلب منزله من صدته زاد غربالي ايضا ودمعي كثر هله من فوق لو جان همالي ايضا ودمعي كثر هله
من فوق الأوجان همالي عليك يا أبو شعر فلة عنيت يا ضبي الأسهالي جسمي أفرادك ترى السلة لا تطول الصد للتالي كثر الهجر يرث العلة ويصير بالحال سلالي ينشدوني على مكدوم دمعك يهلي قلت هذه سواتلي والله عذابه مو لعب خود لكن قربها ما حصل لي شاب راسي وقلبي زاد فيه التهاب ينشدوني على دوم دمعك يهلي قلت هذه سواتلي والله عذابه مو لعب خود لكن قربها ما حصل لي شاب راسي وقلبي زاد فيه التهاب انت يلي شبه خدك اهلال يهلي ارحم اللي تحطم من سبابك شبابه انت يلي انت اللي شبه خدك هلال يهلي ارحم اللي تحطم من سبابك شباب سيد كل السمر لا تزعلون سيد كل السمر والبيض يا منوت اللي ليت مكتوب نالك منك يرجع جوابه سيد كل السمر والبيض يا منوت اللي ليت مكتوب نالك منك يرجع جوابه حيث ماني ترى غيرك ندي من يسلي ممرض القلب حبك ليت قلبك درابه انت سيد الجمال ومخلف اللي يصلي لا راك المصلي يختلف في خطابه ما يدري شو انت سيد الجمال ومخلف اللي يصلي لرآك المصلي يختلف في خطابه لو تغليت غالي يا محل التغلي خاضع لك جبيلك حيث عندك نجابة لو تغليت غالي يا محل التغلي خاضع لك جبيلك حيث عندك نجابة سلامتك بعد شو شيء محل أنا شبيدي أنا شبيدي عليكم يا حبايب بدا النكران من عقب المعرفة دعوة أنا شبيدي عليكم يا حبايب بدا النكران من عقب المعرفة شفت منكم عجايب والغرايب ولا بيدي عليكم غير وصفة شفت منكم عجايب والغرايب ولا بيدي عليكم غير وصفة عسى منصار للفرقة سبايب يضده من زمانه ما يكلفه أنا قلبي من الهجران ذايب ويصح النوح للي فقد ولفة أنا لو صح لي جبرنا هاي بنهبتك لو بعدك الروح تلفة سلامتك شكرا جزيلا بعد ما قلنا شيء نشكر الشاعر عبد العزيز عبد الله المعتوق ملقب بالبصري وحياه الله ونرجو له إن شاء الله العمر المديد في العطاء وفي إثراء الأغنية الكويتية أما الآن أيها الحضور فيسعدنا أن نلتقي مع الأديب الشاعر صالح النصر الله اللي حقيقة شرف الساحة الأدبية بما قدم من قصائد رائعة سعدنا أن نلتقي فيه للمرة الثانية حسب رغبة الجمهور وحسب تكرمه بتلبية هذه الدعوة أشكرك على المديح أيها الأخوة والأخوات أحييكم أرحب بكم وأشكركم هذه أيام قصيدة أيام الغزو وطني الكويت وقيت كل عثاري وكفيت شر تقلب الأقدار وسلمت يا عبق الخليج وزهوه وطنا نتيه بحبه ونماري يا موطن الصيد الأولى عشق العلا هاموا بكل فضيلة وفخار فتوارثوا الأمجاد عن آبائهم عن ماجدين ومعشر أخياري فبنوا على الأخلاق مجدا شامخا بالحب والإخلاص والإيثار سل عنهم الليل البهيمة إذا سجى والبحر سله وكل نجم ساري فبخفقة المجداف عطر منهم أو في الشراع وفي أنين الصار قل للقزاة الطامعين بأرضنا من كل مأفون ومن غدار الناكثين العهد إما عاهدوا الخافرين لذمة وجوار اللاهثين وراء كل رذيلة
الراكسين بحمأة الأغذار، السافحين دم البريء ضلالة، المثقلين بأقذر الأوزار. خسئ الغزاة وإن تكاثر جمعهم، فإلى بوار أمرهم وتباري. ستحيقهم نار تبدد شملهم، هل ثوب الكفار غير النار؟ بغداد قد عادت تتار، فإن دعوا دعوى العروبة فهو محض شعار. بغداد قد عادت تتار، فإن دعوا دعوى العروبة فهو محض شعار. والدين إن نادوا به أكذوبة، لا دين للباغين والفجار. بغداد ما هذا السكوت؟ إلى متى تستسلمين لزمرة أشرار؟ خلعوا رداء العز عنك سفاهة، وكسوك ثوب مذلة وصغار. جاروا على الحق الصراح، فأسرجوا للقدر خيل معرة وشناري. وعدوا على الجار المجاور عنوة، أين الجوار وأين حق الجار؟ بغداد إن السيل قد بلغ الزبا، فبداري يا دار الرشيد بداري، دار الرشيد وأنت مهد حضارة، في بالخافقين ومعقل الأحرار. أو تركعين لحفنة مأفونة؟ الله يا بغداد يا للعار. هو النص، قد وافاك فاستقبل النصر، وضميه بالآماق وابتهلي شكرا. أطلي على الدنيا كشمس مضيئة، وتيهي على الأيام وأتلقي فجرا. فيا روضة غناء طاب أريجها، سقتها غواد الوسم فاضوعت عطرا. ويا درة عصماء عز نظيرها، فمن حسنها هام الخليج بها سحرا. أيا وطن نشتاق نفح هوائه، فأرواحنا نشوى غرام به سكرا. نذرنا له في الحالكات نفوسنا عروسا، وقدمنا الدماء لها مهرا. تفديك منا يا كويت على المدى، نفوس أبت ألا تباع ولا تشرى. وشعب على الجلة شديد مراسه، إذا أقبلت سود الليالي بها تترى. فقل لمن استعدى علينا كلابه، لتنشب في أجسادنا الناب والظفرى. خسئتم فما لانت لباق قناتنا، ولا وهنت مهما تطاول مغترا. صمدنا بوجه البغي لم نحن ظهرنا، وحاشا لغير الله أن نحني الظهر. تمادى تتار العصر ظلما وأمعنوا، فهل وجدوا إلا فتى باسلا حرا؟ فما كل صيد تهتوي النفس سائق حذار، ستلقى لحمنا علقما مرا. إذا معشر في باذخ المجد فاخروا، فنحن به أولى ونحن به أحرى. ملكنا زمام البحر دهرا ولم نزل، هداة وأسيادا به فاسألوا البحر.
فهل جبتم شتى شواطيه مثلنا؟ وهل قصتم أعماقه جبتم الدرة؟ وهل رضخ الموج العتي لأمركم؟ فقد كان لا يعصي لنا أبدا أمرا. فما لامست أسماعكم قط في الدجا أنين الصواري تشتكي الريح والصرة. بلغنا ذرى العلياء خلقا فحلقي إلى الزهر إما شئت أو جاوز الزهرة، ومدي يدا للشمس قراء حرة فما عرفت إلا الأمانة والطهرة. يدا لم تلوث بالخيانة والخنا فما ارتكبت جرما ولا مارست قدرا. أبى الله إلا أن يذل من اعتدى علينا ويسقيه المهانة والضرة. أرانا بهم ذو البطش آيات بطشه جهارا وفي المطلع آيته الكبرى. أرانا بهم ذو البطش آيات بطشه جهارا وفي المطلع آيته الكبرى. بلادي بيوم النصر جئت مهنئا أبارك بالتحرير والتهنك البشرى. فهاك القوافي وهي فيض خواطري عرائس أفكاري وقد سقتها شعرا. فإن جاء شعري عن شعوري مقصرا بلادي فإني منك ألتمس العذرة. لو سمحت يعني لو تفضلت وأسمعتنا بعض قصائدك النبطية ثم نرجع عودة مرة أخرى إلى الشعر العربي. أنا سبق بالأمسيتكم اللي مرت نعم قلت لكم قصيدة محاورة بين العقل والنفس، وكان في شاعر هو الأخ عبد اللطيف الدين رد علي فيها، وبعدين أنا رديت عليه. أنا رايح أسمعكم الرد، يعني إني سبق أن سمعتكم أنا القصيدة بقى ردي عليه. هو القصيدة مطلعها البارحة قزرت ليلي مسهد ما طاب لي نوم ولا لذ لرقاد. ففي ردي عليه أقول له أهلا أهلا عدد ما ناض براق ورعد وعداد ما هل المطر وامتلى الواد. أوعد ما هفهف ورفرف وغرد طير على غصن من الورد بياد. يا مرحبا بالصاحب الشهم الأمجد اللي لفاني من خط على إراد، اللي فزعلي معتذر أو تردد حيث الفزع بالضيج عادات الأجواد. جاني الكتاب وصرت أنا أقوم وأقعد من فرحتي زال القدر والفرح زاد. ويوم احتزنت مثل المحب اللي يحن ويتوجد وفاجاه محبوبه على غير ميعاد. أو فرح مثل المحب اللي يحن ويتوجد وفاجاه محبوبه على غير ميعاد، ولا ضرير في عصاه تهجد عقب العمى أبصر عليه النظر عاد. أو فرحة الشايب شبابه تجدد عاد الصبا لو رد في سن الأولاد. ويوم احتزنت وقمت فزعان للرد ألفيتني في واد والرد في واد. ما نجي ديك جدوة الند للند هيهات لي وياك ما يجد حزنات.
ويني وينك بالشعر يا معود؟ الفرق وايد بين تلميذ بين تلميذ واستاذ. لك الشعر معروف والكل يشهد انك بخيص في قوافيه نقاد تلقاه سهل، لا بقيته مهد تامر ويزعل لك وياتيك من قاد. نظم تصيغه كالدرر والزمرد، قصايد كل من سمعها بها شاد. ولا فنى بالشعر ماني بهالقد، غشيم في نظمه ولاني بمعتاد. نظم الشعر علي عسر ملدد، كل ما اعتزمت وهزت نظمه علي شاد. شيطان شعري لا بقيت تمرد، لا الطيب فايد به ولا خبث فاد. خلي شيطان شعري لا بقيت تمرد، لا الطيب فايد به ولا خبث به فاد. مر يجي يمي ومر تبعد، وظلنا وياه بجهاد وطراد. فرق كبير بيننا طايف الحد، لك اعترف واعلن على رؤوس الاشهاد والسلامة. ما يمر عليك عدو، احنا مستمتعين بوجودك ونتمنى ان نسمع منك بعض القصائد اللي قدمتها في الامسية الماضية. الحقيقة لم يكن التسجيل صالحا، فاتمنى ان نعيد الحقيقة، تعيد لي بعض القصائد النبطية اللي قلتها المرة الماضية. فتفضل، يعني احنا معاك الليلة. القصيدة اللي ايضا كان في حوار عن الماضي، يعني القصيدة اللي ليتني قايلها مساء قبل لا اقول الرد. هذا حوار بين العقل والنفس. البارحة قزرت ليلي مسهد، لا طاب لي نوم ولا لذ لرقاد. شني على جمر الغضب أتجلد، ظليت بين النفس والعقل بجهاد. نفسي تقول ادحم وبالك تردد، وعقلي يقول احذرك للنفس تنقاد. بالك الطاوع شورها يا المقرد، وتصير مثل اللي يبي يصيد ويصاد. كم واحد يحسب طريقه مهد، ودربه امان مفارشينه بالاوراد. ويوم مشاه اله وحش مسدد، وشاف الخطر به كان نله مرصاد. لا تهم في امر قبل ما توكد، خلي الوكاده والركاده لك اسناد. ردت تقول النفس بالك تهيد، كم حسبة فيها ترى العقل ما فات. كم واحد حسب وكسر وعدد، واتعب افكاره بين صادر وبراد. وتله تاه وحار بمره وتلدد، ضاع الحساب وخانته ذيك الاعداد. دنياك ذي توفيج والحظ الاسعد، من بار به ذله ومن جاد له ساد. كم عاطل مثل الاقمام المكود، ضخم من سنامه كنه الثور ينقاد. وقته تبسم له وحظه تقعد، دنياه جادت له وجت له بالاسعاد. وكم عاقل رايح حصيف مسدد، في كل علم وفن فهمان واستاذ. الحظ خلاه بحياته مهدد، عيشه نكد والرزق ياتيه بالكاد. خلها على الله واعتمد يا معود، سو ما تراه ويفعل الله ما راد. والسلام. الدنيا قصيدة الدنيا لو سمحت، اللي فيها مريت وربعك ما لقيتهم. هذه الحقيقة لها هم قصة، ويستحسن أعطيكم صورة قصيرة وموجزة شوية عنها. في فريجنا، وفريجنا ما بين غرفة التجارة الحالي وبين قصر العدل، هذا الموقع هني فريجنا، وقريب من حديقة البلدية، يعني بين بهالمثلث هذا بهالمثلث. فكان في براحة عاير انتردد عليه على طول، وفي نسميه احنا تجاوزا فيما بيننا قبل ان عاير الشياب، لان اللي قاعدين فيه كله شياب كسر
يعني تعبانين وعلى طول مستندين على هالطوفة وقاعدين، ويجون عندهم بعض الشباب وقت فراغهم فهذا العاير عامر ليل ونهار، يمكننا ما يخلق إلا ساعتين أو ثلاث من الليل بس، ومن الفير يبدأ يشتغل مثل خلية النحل. فراح أذكر في القصيدة أسماء شخصيات مميزة كانت في ذاك الوقت في نفس العاير هذا. في العاير هذا أيضا واحد شايب ما دريوله يدمس لحبل، واثنين او ثلاثة يلعبون الدامة، واربعة او خمسة متندسين عليهم ويلاحظونهم، وكش شيخ وكش كذا، واخر هذه الحطبة وحط الحطبة، واحد حاط جنطته ويا واحد حلقة على الصفر وحاط له زار سديرية عليه، ويهال دشادي شمق صاروا يلعبون تيل او يلعبون يعني صورة يعني الحقيقة ما تقيب عن البال أبدا أبد. إلى أن ي التنظيم والتفنيد، ي النفط وي التنظيم، وراح كل شيء، لا العاير ولا البيوت ولا الناس ولا كلها راحت كلش. فبالنسبة لعنبر، عنبر أسود شايب يشتغل بالبلدية، كان يشتغل قبل يشتغل في القوس، وبعدين عقب ما كسد الغوص وصار النفط اشتغل عامل بالبلدية، ولما شبت حريقة في سوق الخضرة كان من ضمن العمال اللي يو يكشفون السقف المحروق، وطاح في الصور وانكسر، وقعد بهالعاير معصب ريلة وحصية وياه وسلوم. أيضا في واحد ضعيف البنية ما يقدر يشتغل على طول، وبعدين عويناته أركاك، وتبين إنه فيما بعد إنه مصاب بالسكر، مصاب بالسكر لأن اكتشفوا إنه مات في بيته ويمه قرطاس في حلوة. فهذا اي والله قبل ما نعرف السكر. اي اسمحوا لي انا طولت لكم. لا بالعكس، روايات جميله تعود فينا للماضي. اي والله. وابو هندي ايضا شايب فوق حوالي 100 او 95 او 90، هذا اعجوبه بالوزار فقط لا غير، لا فنيله ولا شيء بس، وحافي ومش دربويه، دش دربويه ومفصخ وزار ابد والله، هذه لباسه ويا خروفين ويا مربيهم بالبيت، واحد اسمه مسميه فيصل واحد غازي، الى العاير يا وياه. ذاك اليوم أيام الملكية في العراق. كان هذه صورة مصقرة عن هذا الوضع. فتذكر عبد اللطيف الدين ذاك العاير وذاك الناس وحن للماضي والجماعة الأولين، فسوى لي قصيدة ودزها لي، فقمت أنا ورديت عليه. لما أرد يوم أرد عليه كان شارعنا طبعا العاير هذا طاير كلش، والناس كلها راحت، بس بقايا بيوتنا لا تزال فيها هدام، بقايا البيوت الردم والمخلفات البناء كلها فيها. فلأن ما جيتها استوحيها ولا ما كئيبة، ما فيها إلا القطاع والفيران قبل لا يقضي عليهم محمد السنعوسي أو سبب. فردت عليه هو يقول في قصيدته أن تذكرهم وقام ما ينام الليل ويسكي من السهر وكذا.
فقلت حاجة الضمير وخلف القلب مهموم صوت لعى في ليل يشكي همومه يشكي وهو ببج يبكي وهو ببشاه ما هو بمليوم فاللي على ربعه بشه من يلومه يحي يلي ساهر ما هو النوم لين الدجة أنحت وغابت نجومه أشجيت مشتان وهيط مهضوم ودميت قلب شاميات نكلومة دهر الرماك وسيل دماك بسهوم مثلك رماني ما خطتني سهومة ويلاه يا ربع المناعير وقروب لا طاح طايحهم قضولة لزومة كم أسعفوا من طاح أو صاح مظلوم تفازعوا له لين شدوا عزومة أصحاب نخوات ووفا دايم الدوم وقلوب بيض ما تعرف الخصومة تفرقوا من عقب ما الشمل ملموم وامست منازلهم خراب مهدوم عقب العمار امست معشش بها البوم سوار حلفيران في كل كومة مريتها قبل امس في صمت وجوم ما كنها مدهال قاعدة هقومة الله اكبر وين عنبر وسلوم وين الدقيسي وابو هندي وقومة من عقب ما هم بيننا مثل النجوم صاروا ورمام وسط الأجداث نومة ذكرتهم وانهل بالخد مسجوم دمع شمى وبل هما من غيومه يقطعت يا دنيا على حال مدوم شم جمعت شمل وفلت حزومه حياتنا شنها خيالات وحلوم رؤيا يراها نايم في حلومه والكل مخلوق بها يوم محدوم ما له ملاذ عنه لا حل يومه آمنت ما يكتب على العبد مقسوم واللي انكتب يلقاه خيره وشومه وسلامتكم. وهكذا عشنا كويتنا بأصالتها، عشنا الصدق والفطرة الكويتية الأصيلة، وتمتعنا بكلمات أهلها حيث المفردة الكويتية التي لامست مشاعرنا صورت لنا الماضي بأنفاسه العطرة، والتي حاولت قوات الغزو أول ما حاولت أن تمحوه وتقضي على الشخصية الكويتية. هكذا عشنا هذه الأمسية الجميلة مع الكلمات الكويتية الأصيلة. فشكرا لضيوفنا الشعراء اللي شرفونا، شكرا للشاعر منصور الخرقاوي، شكرا للشاعر عبد العزيز البصري، شكرا للفنان عبد الرحمن ضويحي، وشكرا للأديب الشاعر صالح النصر الله، وشكرا لحضوركم.